هلو ماين شولر، النهاردة معادنا مع التقييم الخامس ويلا بينا نبدأ. السؤال بتاعي بيقول فربندة وصل بزاجزو تقول ايه؟ نمر 1 داين انجلش بوخ است weg. كراسة الانجليش بتاعتك ايه؟ ضاعت. تقول ايه؟ نمر 2 wo ist mein english buch. نمر 2 deine Mitschülerin findet die Schere nicht. مش لاقية المقص. يبقى الاختيار بتاعي نمر A da ist sie. نمر 3 wer ist denn der Herr da. مين الراجل اللي ماشي ده؟ يبقى نمر D الاختيار بتاعي Herr Müller der Mathelehrer مدرس الرياضة. نمر 4 du hast ein Arabisch Heft vergessen. نسيت الكراسة بتاعة العربي. يبقى الاختيار بتاعي نمر A اللي هي هنقول ايه؟ Entschuldigung معذرة. نمر 5 du hörst nicht gut. في حاجة ما انت سامعها. ممكن تقول ايه؟ يبقى نمر B laut bitte. وممكن اقول wie bitte بس طبعا هنا الاختيار الموجود عندي laut bitte يعني علي صوتك. Tschüss.